سالو لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا نكمل لي زاستيس ديال الكيسيون 1، خاصني نقول لكم بلي في الفيديو اللي قبل من هذا نخلي اللين ديالو في الديسكريبسيون تحت. كنت غلطت لكم في واحد القضيه هنايا باش خدمنا. اللي باقي عاقل معايا واللي شاف الفيديو غادي يعرف باننا خدمنا واحد لو كاد اكزامان، خدمنا فيه الكيسيون الاولى ودرنا طابلو دوطاسيون. المهم وريتكم كيفاش هادشي كامل كنهضر عليه راه صحيح. اللي قلت لكم هنايا ملي كنلقاو لا في ان ا كنجمعوا هاد الكومول ديال لي في ان ا ديال كل ايموبيليزاسيون، يعني شدينا 1875 زدنا على 32 عطاتنا 1907 اللي هي هذه. قلت لكم هذه الا كانت بوزيتيف كنقولوا لو بروجي رونطابل، ولا كانت نيجاتيف كنقولوا البروجي ني با رونطابل. الا خوتي راني غلطت. المهم راه تلفت هنايا في هاد لانتربريطاسيون ما كنديروهاش، ما كنقولوش الا لقيناها بوزيتيف كنقولوا هاد لو بروجي رونطابل ولا ني با رونطابل. المهم هاد لانتربريطاسيون بالضبط اللي غلطه فيها، ما كنقولوا حتى شي انتربريطاسيون. تقولي شرحي لنا علاش هاد لا في ان ا سي لا فالور نيت كونطابل وهي اللي تنحسبوا هنايا. وشنو هي لا فالور نيت كونطابل؟ لا فالور نيت كونطابل هي لا ديفيرونس، الفرق ما بين لا فالور دوريجين والكومول دامورتيسمون، وهما هذاك الشيء اللي حسبناه هنايا. دونك ما كنحتاجوش نديرو فيها شي انتربريطاسيون او شي حاجه. صافي اون فوا كنحسبوا هاد لا في ان ا كنحطوا المجموع ديالهم هنا، المجموع ديالها صافي، وبالتالي كنكونوا جاوبنا على الكيسيون الاولى. ما كنديروش هاد لانتربريطاسيون. هاد لانتربريطاسيون وقتاش كنديروها؟ ملي كنبغيو نحسبوا لا فالور اكطويل نت اللي هي الكومول دو فلو نت اكطويل موا لانفستيسمون انيسيال، وهي اللي تنديرو فيها هاد لانتربريطاسيون. كنقولوا الا كانت بوزيتيف بروجي رونطابل ولا كان نيجاتيف بروجي ني با رونطابل. وهاد لا فالور اكطويل نت كتكون حتى الكيسيون الثانيه. ملي كنحسبوا هاد لي فلو نت اكطويل عاد كنديروا هاد الخدمه هادي، وعاد تنقولوا واش البروجي رونطابل ولا البروجي ني با رونطابل. في الكيسيون الاولى حدنا تنحسبوا لا فالور نيت كونطابل. انايا كنت دخت في داك الفيديو بيناتهم وقلت لكم هذه تنقولوا فيها لانتربريطاسيون غير حيتاش عندهم نفس لابريفياسيون في ان داكشي باش تلفت. المهم راه ماشي قصدت انني نغلطكم او شي حاجه، سمحوا لي زعما بزاف ما عجبنيش الحال حيت تلفت والله. سمحوا لي. هاد لا في ان ا مهم بوغ ريكابيتولي شنو خاصكم تعرفوا نتوما. هاد لا في ان ا كنحسبوها واللي هي لا فالور نيت كونطابل. كنحسبوها كما قلت لكم هادشي كامل راه صحيح، كلشي هو هذاك. من غير هاد لانتربريطاسيون ما كنديروهاش. دابا هادشي من الاخر، هاد لانتربريطاسيون ما كنديروهاش. حتى الكيسيون الثانيه ولا طاب الثانيه ديال شوا دانفستيسمون، ملي نحسبوا هاد الفلو نت اكطويل ونلقاو ونلقاو هاد لا فالور اكطويل نت عاد تنديروا لانتربريطاسيون. المهم بما انني غلطت راه حتى هي فرصه لكم باش ما يسحبش لكم راه هاد لا فالور نت كونطابل هي نيت لا فالور اكطويل نت. راه هما بجوجهم عندهم غير نفس لابريفياسيون في ان ولكن لي دو سون توتالمون ديفيرون. الاولى سي لا فالور نت كونطابل واللي هي لا ديفيرونس ما بين لا فالور دوريجين والكومول دامورتيسمون، واللي تلقاوها هنايا وكنجمعوا ليها المجموع ديالها و كنحطوه. اما لا فالور اكطويل نت ها العلاقه ديالها واللي نحتاجوها حتى الكيسيون الثانيه. دونك انا عاود هنايا في الفيديو اللي قبل راه كلشي صحيح. من غير لانتربريطاسيون ما غديروهاش. يسيفي انكم تحسبوا التوتال ديال في ان ا اللي هي هذه 1907 وتحبسوا صافي، ما ديروا لا انتربريطاسيون حتى شي حاجه. نكملوا. المهم سدوا هاد البارونتيز وكنعتذر مره اخرى. وفي هذا الفيديو هذا بغيت نكمل لكم لي زاستيس ديال بروميير كيسيون، ونكونوا بالتالي سالينا مع كاع لي كا ديال بروميير كيسيون باش ندوزو الفيديو الجاي. نبدا لكم الطابلو ديال الفلو نت اكطويل وكيفاش نلقاو هاد لي زانديكاتور د رونطابيليتي لافان لي تير لي باي دير سي. هادشي غادي يكون حتى الفيديو الجاي.
دابا نكمل لكم لي زاسيوس ديال البروميير كيسيون. غناخدو دو كا ديكزامان ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدمو عليهم ونوريكم، وهكا غادي نكون ساليت معاكم تقريبا كاع لي كا، ماشي تقريبا ساليت معاكم كاع لي كا اللي يقدروا تحطوا لكم نهار ليكزام. هذا اكزامبل د راتراباج 2015-2016. غادي نقراو وغادي نحاولوا نجاوبوا على الكيسيون الاولى على حسب داكشي اللي قلت لكم في فيديوهات اللي قبل. انا غادي نقرا وغادي ندير راسي نيت في ليكزام وغادي نوريكم دوك الاسئله اللي قلت لكم خاصكم تسولوا عليها راسكم قبل ما تحطوا يديكم في الورقه، غنقلبوا عليها وغادي نوريكم كيفاش غادي نجاوبوا على هذا الشيء هذا. عندنا هنايا اكزامبل كما قلت لكم 2015-2016 راتراباج. نبداو نقراو. نوطا بيني l'usage des tables financières est autorisé, celui des calculatrices est strictement personnel, toutes les calculs justificatifs doivent figurer sur la copie. نتريتيو هادشي في ساعة ونص. نبداو. قالك cas Robusta. La société Robusta envisage d'effectuer une prévision pour les 6 années à venir. نمشيو بعدا نقرا عليكم لا كيسيون عاد باش نجيو نحلو هادشي شويه علينا. في الكيسيون قالوا لينا toutes les calculs. هنا autre information هنايا premier travail demandé. premier travail demandé dans un seul tableau كما قلت لكم راه الاسئله كيكونوا هما نيت، يعني راه دخلوا نتوما عارفين شنو هما لي كيسيون اللي كيكونوا. dans un seul tableau récapitulatif présenter les dotations en amortissement de ce projet d'investissement ainsi que la VNA en fin du projet. La VNA c'est la valeur nette comptable كما شرحت لكم في الاول ديال الفيديو. نخدمو دابا حنايا هاد لا كيسيون هادي. نرجعو لي زانفورماسيون ديالنا ونقلبو كما قلت لكم قبل ما نحط ورقه يدي، قبل ما نحط ستيلو في الورقه نشوف دو كيسيون خاصني نجاوبهم على راسي. بريفيزيون ديال داك الانفستيسمون ديالي شحال من اني، وقتاش غادي نبداها وقتاش غادي نساليها. نجي نقرا عادي ما نتخليه ما ندهشر ما حتى شي حاجه. La société Robusta envisage d'effectuer des prévisions pour les 6 années à venir. هما هنا عاطيها لينا بطريقه غير مباشره، قالوا لي بطريقه بلوتو مباشره قالوا لينا هاد لي بريفيزيون راه pour les 6 années à venir. شنو نفهم من هاد الجمله؟ انني طابلو دامورتيسمون ديالي غيكون فيه السنين، يعني هاد الطابلو هذا جلوبال ديال لامورتيسمون اللي كندير فيه لي زيموبيليزاسيون لينيير و ديغريسيف غيكون عندي فيه 6 ans. ها هي 6 سنين، العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس. غادي نسول راسي السؤال الثاني. دابا هادشي راه كنقولو غير في عقلي قبل ما نبدا الخدمه نيت. كنقول الطابلو ديالي جلوبال اللي كيجمع لي زيموبيليزاسيون كاملين اللي شريت غيكون فيه 6 سنين، يعني هنايا نعرف راسي ندير 6 سنين. نجي نسول راسي السؤال الثاني هو وقتاش غادي نبدا هاد الشيء هذا، واش 2016 ولا 17 ولا 18 وقتاش غيسالي هاد الشيء هذا. نرجع لي زانفورماسيون ديالي، نرجعوا لي زانفورماسيون ديالنا غادي نكملوا القرايه. En ce qui concerne un projet d'investissement visant à assurer la diversification de sa production et son expansion sur de nouveaux marchés, les dirigeants de cette société vous communiquent les renseignements suivants afin d'apprécier la rentabilité économique de ce projet et choisir son meilleur montage financier. Les prévisions d'investissement pour les années à venir sont les suivants. هنا سيعطينا داكشي اللي شريت pendant هاد 6 années. شنو شريت؟ شريت terrain، شريت درت الكونستركسيون، انستالاسيون تكنيك، ماتيريال اوتياج. المهم انا دابا ما سوقيش في هاد الشيء هذا، بعدا نعرف وقتاش غادي يبدا البروجي وقتاش غيسال وقتاش غيبدا هذيك الانفستيسمون. نكمل. les prévisions d'exploitation sont les suivants.
لي شيفر دافير عطيني اون انفورماسيون على لي شيفر دافير اور تاكس بريفيزيونيل دو 2016. يعني شنو كيتعني ليا هادي؟ راه 2016 هي مناش غادي يبدا ليا داك البريفيزيون ديالي. راه كيما شرحت لكم لي شيفر دافير سي ان انديكاتور اللي تنعرفوا منو وقتاش غادي يبدا ليا هذاك وقتاش غادي يبدا ليا هذيك الانفستيسمون ديالي. دونك كنعرف انايا داك الطابلو دامورتيسمون ديالي غادي نبدا من 2016. علاش؟ حيت لي شيفر دافير هنا عاطينو ليا في 2016. غنبدا ندخل الفلوس في 2016. يعني في 2016 غادي نبدا ندير ليكسبلوطاسيون ديالي، يعني الديبي ديال 2016 غنبدا ننتج. دونك في الاخر ديال العام ديال 2016 غيدخلني الفلوس. يعني انا وقتاش بديت ليكسبلوطاسيون ديالي في 2016. يعني هنايا غنعرف راسي غنبدا الطابلو دامورتيسمون ديالي في 2016. هنا غنحط 2016 2017 2018 2019 2020 2021 ونحط لا فين على فالور نيت كونطابل ديالي عادي. وهكا غادي نبدا نخدم عادي ونمشي نشوف. ثالث حاجه قلت لكم كنمشيو نشوفوها هما كنبداو بلي زيموبيليزاسيون لي ديغريسيف. كنقلب على شي ايموبيليزاسيون ديغريسيف تنمشي ندير ليها طابلو ديغريسيف ديالها. يعني نقول هاد الماتيريال ترونسبور غندير ليه فلوريسون هو الاول، غادي نمشي ندير ليه طابلو ديغريسيف، عاد نمشي ندير داك الطابلو اللي كنت كنوريكم دابا عاد دابا. ولكن كاين بغيت نقول لك نزيدكم واحد لانفورماسيون وحده اخرى. كاينه واحد لانفورماسيون مثلا كون ما عطاونيش هاد الشيفر دافير راه عطيناها لكم في هاد ليكزام هذا، هي كيف زعما هاد لانفورماسيون اللي نقول لكم كيفاش نقدروا نعرفوا مناش غيبدا البروجي ومناش غادي يسالي الا ما كانش عندنا شيفر دافير. كاينه واحد لانفورماسيون اللي عطينا هنايا اللي هي لا فالور ريزيدويال اون فان 2021. شنو يقصدوا لي بهاد لا فالور ريزيدويال اون فان 2021 وشنو هي اصلا هاد لا فالور ريزيدويال؟ لا فالور ريزيدويال هي تعني ليا في الاخر ديال العام ديالي ديال لانفستيسمون. مثلا انايا غادي نبدا البروجي ديالي في 2000 نبدا ديك لانفستيسمون في 2015 وغنساليها انا نبداوها في مثلا في 2016 وغادي نساليوها في 2021. صافي في هذيك 2021 غادي نبقى غادي نشوف القيمه ديال هذوك لي زيموبيليزاسيون اللي انا خدمت بهم، يعني بشحال نقدر شحال القيمه ديالهم اللي نقدر نبيعها بهم. مثلا التيران نقدر نبيعو هنايا قالوا لينا ب 1.65 فوا لا فالور دوريجين، يعني القيمه لا فالور ريزيدويال ثمن البيع هو 1.65 ونضربوها في 750 ويعطينا داك المبلغ اللي انا نقدر نبيع بيه داك التيران في لا فان ديال الانفستيسمون ديالي. يعني صافي ملي تنسالي انايا البروجي ديالي الانفستيسمون ديالي اخر عام كان خاصني نشوف شحال القيمه اللي غنبيع بها هادوك لي زيموبيليزاسيون اللي عندي سواء عندي ماتيريال سواء عندي موبيلي سواء هادو نقدر نبيعهم في الاخر ديال لاني. دونك ملي تيعطينا هنايا لا فالور ريزيدويال اون فان 2021 راه تعني ليا هادي انني في الاخر ديال داك لاني ديال الانفستيسمون ديالي راه صافي غادي نبيع داك البروجي. يعني هاد 2021 راه هي الاخر اني ديال الانفستيسمون ديالي. يعني بما انه هو هنايا سنين واخر انا غادي نبيع فيها بروجي هي 21، شنو يعني ليا هادي غضرب ليا في راسي ان الطابلو دامورتيسمون ديالي غتكون فيه سنين واخر عام هي 2021. دونك كنحط ديك فان ديال 2021 ونبقى راجع باللور تنكمل السنين. يعني ملي نحط فان 2021 غادي نقولها عام عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين 6 سنين وصافي غنعرف راسي نبقى غادا نقص 2021 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 تعطيني لو فان ديال 2016. هنا عرفت مني وقتاش غادي يبدا ليا البروجي وقتاش غادي يسالي. تقولي باش عرفتي هاد السنين؟ راه ديجا قلت لكم هنايا عطينا واحد لانفورماسيون اللي قالوا لي لي بريفيزيون pour des prévisions pour les 6 années à venir. يعني من الاخر باش نرجعكم لصلب الموضوع ونقول لكم شنو بغيت نقصد لكم هنايا. نقدروا نعرفوا دابا هنا عرفنا البروجي راه كاين في السنين مزيان. دابا بقى لينا وقتاش كيبداو وقتاش غادي يسالي لي داك الطابلو دامورتيسمون اللي غادي ندير.
باش نعرفوا سوا من شيفر دافير قالوا لينا يبدا من 2016 يعني غنبدا 2016 ونحسب السنين ديالي 2016 17 18 ونسالي حتى 2021 ها هي 6 سوا ما رديتش البال انا هاد الشيفر دافير اولا هو نهار ليكزام ما عطاناش لو شيفر دافير ما عطاناش كيل اني ما بينش لينا لاني شنو كندير نمشي نقلب على لا فالور ريزيدويال اون فان 2021 وهذه هي لافورماسيون اللي بغيت نزيدكم هاد لا فالور ريزيدويال اون فان 2021 كتخلينا تبين لينا انه وقتاش غادي يسالي لي داك البروجي يعني حيت هي صافي ملي تيسالي لي بروجي كنبيع هذاك لي زانفيستيسمون اللي عندي لي زيموبيليزاسيون اللي عندي ملي تنبيعهم صافي ديك الساعه راه سالي لي البروجي دونك انا عندي 6 وهو يسالي في 2021 نبقى ندير نحط في الطابلو دامورتيسمون ديالي ديك 2021 نبقى غادي كنرجع باللور تنكمل 6 ديالي نكملو دابا نبداو هادشي باش تقولوا راه ماشي يكونش عندكم الوقت بزاف راه كيعطيوكم غير ساعه ونص دونك دغيا خاصكم تريفليشيو دغيا خاصكم تقلبوا على داكشي لي زانفورماسيون اللي خاصينكم باش تجاوبوا على لا كيسيون نمشيو دابا عرفنا الطابلو لانفيستيسمون مناش غيبدا ومناش غيسالي وشحال من عام وكلشي مزيان نبدا ديك الساعات نحط السيلو في الورقه نبدا نقلب على لي زيموبيليزاسيون قلت لكم اول حاجه كنبداو بهذوك لي زيموبيليزاسيون اللي المود دامورتيسمون ديالهم ديغريسيف هنا كلشي عندي لينيير من غير الماتيريال دو ترانسبور الماتيريال دو ترانسبور غنمشي ندير ليه هو دوري دامورتيسمون 6 نمشي ندير ليه طابلو دامورتيسمون ديغريسيف عادي ما يخليني من حتى شي حاجه نمشي نديرو ليه الطابلو ها هو الطابلو ديال لامورتيسمون ديغريسيف هاد لا فالور دوريجين دوري دامورتيسمون راه كنجبدو هاد لي زانفورماسيون من ليكزارسيس ديالي ولا من ليكزامان ديالي ها هي الماتيريال ترانسبور لا فالور دوريجين ديالو هي 690 لا دوري دامورتيسمون 6 وكيبدا وشريتو انايا هاد الماتيريال ترانسبور في 2017 نبدا الخدمه ديالي ما عندي حتى شي مشكل ندير طابلو دامورتيسمون على حسب دوك لي ريلاسيون اللي عطيتكم هنجي هو بما انه 6 دونك غندير 6 هنايا يكون عندي في الطابلو العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس طو لينيير قلت لكم هو 100 على لا دوري دامورتيسمون اللي هي 6 100 على 6 16.67 هنايا 100 على 5 100 على 4 100 على 3 100 على 2 100 على 1 طو ديغريسيف قلت لكم هو لو طو لينيير فوا لو كوفيسيون عندي هنا 6 دونك غنشد هاد 100 على 6 ونضربها في الكوفيسيون اللي هي 2 حيت ما بين 5 و 6 كيكون الكوفيسيون هو 2 عطاني 33.33 كيبقى لو طو كونستانت لو طو ديغريسيف على لي زاني كاملين نمشيو لا فين ديبي دو بيريود كنحطوا لا فالور دوريجين ديال هاد الماتيريال اللي هي 690 لامورتيسمون غادي نديرو 690 فوا هاد لو طو لو بلوز élevé اللي هو لو طو ديغريسيف يعطينا 230 لا فين افان بيريود هي لا فين ا ديبي موا لامورتيسمون تعطينا لا فين افان مهم غتبقاو مكملين بهاد لي ريلاسيون راه ديجا شرحتو لكم حتى تخرج لكم صافي هنايا زيرو اللي توتالمون امورتي هنايا عندي في السنين حاجه اخرى بغيت نقولها لكم ولا نخليها تنشرحها لكم في شي اكزامبل باش تفهموا عليا اكثر هنا صافي مشيت لقيت هذاك الايموبيليزاسيون اللي عندي بالديغريسيف درت لي طابلو ديغريسيف دابا نمشي ندير طابلو ديالي جلوبال نمشيو نديرو طابلو ديالي جلوبال هنايا عندي تنحط كيما قلت لكم ايموبيليزاسيون لا فالور دوريجين لو طو هنا راه سبق لي في الاول ديال الفيديو شرحت لكم علاش بدينا ب 2016 وعلاش سالينا في 2021 وعلاش درنا 6 راه على حساب دوك لي زانفورماسيون اللي عندي في التمرين هما اول حاجه كنمشي نقلب عليهم راه شرحتها لكم هنايا كندير لا فين واللي هي لا فالور نيت كونطابل نمشي نحط اول ايموبيليزاسيون نرجع للطابلو ديالي ديال ليكزام ونشوف هنايا لي زيموبيليزاسيون عندي terrain كما قلت لكم راه ني با امورتي راه كنديرو ليه البروفيزون دونك ما كيدخلش في طابلو دامورتيسمون كونستركسيون الكونستركسيون عندي لا فالور دوريجين 1250 دوري دامورتيسمون 20 طون عقلوا على هاد 20
عام. ديغي دامورتيسمون ديال الكونستركسيون هو 20 عام. نكملو، نجي في الطابلو ديالي غنحط لا فالور دوريجين. لو طو هو 100 على 20، يعني اصلا لو طو ديال لامورتيس هنايا بما انه عندي لو مود لينيير دونك كنديرو 100 على لا ديغي دامورتيسمون اللي هي 20، يعني 100 على 20 هي 5%. نمشي نحط لي دوطاسيون ديالي، لي دوطاسيون لي زامورتيسمون ديالي. غادي ندير كما قلت لكم لا فالور دوريجين في لو طو لينيير وتعطيني 63. 1250 فوا 5% غتعطيني 63. وباش نعرف راسي غادي نبدا في 2016 ولا في 2017 ولا 2018. باش نعرف راسي غادي نبدا هاد لي زامورتيسمون. باش غنرجع للطابلو ديالي، ديال لي انفورماسيون. القى كونستركسيون، دات دو رياليزاسيون يعني دات داكيزيسيون ولا دات دو رياليزاسيون ولا دات داكيزيسيون هي 2016، يعني نبدا ليها لامورتيسمون في 2016. نمشي للطابلو ديالي ديال لامورتيسمون. غادي نبدا نحط لي زامورتيسمون ديالي من 2016 وانا غادي حتى ل 2021. شحال هنا دوزات عندي 6 سنين صافي. خدمت بهاد 6 سنين وحبست، ما غاديش تكمل حيتاش هي كونستركسيون قال لك الي امورتي سور 20 ans. راه ما سوقيش فانا شحال هي تامورتات. تقدر تكون حتى 30 عام وهي تبقى عند ما غاديش تموت. لا ديغي دامورتيسمون ديالها 30 عام، ماشي انا نبقى جالسه كنكمل 30 عام ديال لامورتيسمون 63 تنوصل لديك 30 عام. لا، انا راه حد هاد لا ليميت هادي ديال هاد لانفيستيسمون ديالي. قال لي كيتبدا في 2016 وكتسالي في 2021. دونك انا عندي لي زامورتيسمون ديال هاد الكونستركسيون على حساب هاد 6 ans. حاجه اخرى مثلا كون كانت هاد الكونستركسيون الي امورتي سور 3 ans وشريتها في 2016، دونك صافي. مثلا كون كانت عندنا شي ماتيريال و الي امورتي سور 3 ans وهذاك الماتيريال شريته في 2016 وبالمود لينيير عادي، غنشد لا فالور دوريجين نضربها في لو طو. بما انه تشرى في 2016 غادي نحط ليه لامورتيسمون ديالو هنايا اللي هي لا فالور دوريجين في لو طو ونحبس حد 3 سنين صافي. حيت ديك الساعات راه في 3 سنين و عنده هي 3 سنين ديال لامورتيسمون وصافي غيولي توتالمون امورتي. يعني غنحط 63 وغنحبس. مي هنايا لا ديغي دامورتيسمون ديال هاد لا كونستركسيون هي 20 ans، يعني غادي نكمل حتى الاخر حتى لهاديك 6 ans وصافي. ونحسب لا فين ا ديالي اللي هي لا فالور دوريجين موال الكوميل دامورتيسمون، يعني 1250 ناقص نحل قوس 63 فوا 6 وتعطيني 875. ونعاود نقول لكم راه ماشي غادي نبقى نكمل هاد لي زامورتيسمون حتى 20 عام حيتاش كونستركسيون راه لا ديغي دامورتيسمون هي لا ديغي دامورتيسمون ديالها 20. لا، قلت لكم كنحترم هاد لي ليميت هادو. نمشيو نكملو انستالاسيون تكنيك. شنو قالوا لينا عليها؟ انستالاسيون تكنيك ها لا فالور دوريجين ديالها 880 باللينيير، ديغي دامورتيسمون 10 ans. حتى هي شريت هاد لانستالاسيون تكنيك، درنا هاد لانستالاسيون تكنيك في 2016. نمشي نحطوها في طابلو دامورتيسمون ديالنا 880. لو طو هو 10% ونحط لي زامورتيسمون ديالي. بما انني هاد لانستالاسيون تكنيك شريتها في 2016 غنبدا لامورتيسمون في 2016 ما عنديش حتى شي مشكل. وبما ان الى امورتي سور 10 ans صافي غنبقى مكملها حتى لهاد 6 ans هادي وغادي نحبس. راه ماشي غنبقى غادا تنكمل حتى ل 10 ans، لا. شرحت لكم علاش. راه حنا واخا تكون حتى 30 عام راه جو دوا ريسبكتي هاد لي ليميت هادو ديال، حيت انا هذاك الانفستيسمون ديالي انا باغي ندير ديك البريفيزيون غير على 6 ans، ما سوقيش في 10 ans ولا في 20 ans. انا سوقي غير في ديك 6 ans نحط الدوطاسيون زامورتيسمون ديال ديك لانستالاسيون تكنيك وصافي ونحبس. ما بغيتش انا شي عام اخر من غير 6 ans. ما بغيتش نكمل، ما بغيتش 7 ans ولا 8 ans ولا 10 ans. نكملو
كيما قلت لكم لا في ان ا هي 880 ناقص الكومول دامارتيسمون، يعني 880 ناقص 88 فوا 6 تعطينا 352. ماتيريال اوتياج 1، الماتيريال اوتياج 1 نمشيو عاوتاني لي زانفورماسيون ديالنا. ها هو ماتيريال اوتياج 1 740 حتى هو شرينا كنا في 2016. نمشيو نديرو ليه وشحال لا دوغي دامورتيسمون 10 ans. نهبطو نديروها في الطابلو. 740 لو طو هو 100 على لا دوغي دامورتيسمون اللي هي 10، هي 10%. تشرا في 2017 دونك نبدا ليه لامورتيسمون في 2017. ويلي لا دوغي دامورتيسمون 10 ans، يعني غنكملها 74 بوندون هاد لي 6 زاني. لا في ان ا هي 740 ناقص 74 فوا 6. نمشيو ماتيريال اوتياج 2. ماتيريال اوتياج 2 ها هما لي زانفورماسيون لي 330. لا دوغي دامورتيسمون هنايا 6 ans، ولكن شريناه في 2018. يعني شنو كتعني لي انني شريته في 2018؟ غادي نبدا ليه لامورتيسمون في 2018. علاش؟ حيتاش غادي نبدا نخدم بيه في 2018. ماشي غادي ندير ليه ما غاديش نجي هنايا. ها هي عندنا الماتيريال اوتياج، غادي نحط ليه لا فالور دوريجين. لو طو هو 100 على 6 16.67%، هذا راه لينيير. وتشرى حتى 2018 عاد شريته، يعني من 2018 غندير ليه لامورتيسمون. ما غاديش ندير ليها ندير لهاد الماتيريال اوتياج في الفان ديال 2016 اولا في 2017. هنايا هاد الماتيريال اوتياج اصلا ما كانش عندي، راه ما يمكنش شي حاجه ما كانش عندي وغادي نوض ندير ليها لامورتيسمون. شنو هي اصلا لامورتيسمون؟ راه هي لا ديبريسياسيون دو لا فالور ديموبيليزاسيون اون ريزون دو طون لو دوزاج. يعني كتفقد ليا هذيك الماتيريال اوتياج. شنو هي لامورتيسمون؟ هي الوقيته اللي كتفقد ديك ليموبيليزاسيون القيمه ديالها بسبب انني دوزات عندي واحد الوقت اولا استخدمتها. انايا في 2016 2017 هذيك الماتيريال اوتياج ما كانش عندي، وراه ما يمكنش ما هي ما كانش عندي وانا نحسب لها لامورتيسمون. يعني هي كانت عندي في 2018 غادي نبدا نخدم بها في 2018 غادي تفقد ليا القيمه ديالها دونك نحسب ليها لامورتيسمون. داكشي علاش انا ندير لا دوطاسيون حتى 2018. 330 نضربها في لو طو تعطيني 55. وهاد الماتيريال اوتياج الي امورتي سور 6 ans، ولكن صافي انا نخدم به غير 2000 في هاد الانفستيسمون نخدم فيه غير 2018 و19 و20 و21. ما غاديش نكمل ما نكملش سنين حيتاش هو الي امورتي سور 6 ans. لا راه حنايا بدينا شريناه في 2018 واصلا هنساليو ديك الانفستيسمون ديالنا وغادي نبيعو هذاك الماتيريال اوتياج في 2021. دونك انا حدي نريسبكتي هاد لا ليميت هادي ديال 2021. دونك ندير 330 ونقسم منها 55 فوا شحال عندي 1 2 3 4 سنين، يعني 330 ناقص 55 فوا 4 تعطيني 110. نمشي الاخر ايموبيليزاسيون يمكن عندنا هي نمشي اخر ايموبيليزاسيون. عندي ماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال ترونسبور ديغريسيف، يعني غنمشي للطابلو ديال اللي درت ديال ديغريسيف ونعاود نكوبي كولي هذوك لي زانفورماسيون اللي لقيت. هنايا كنا درنا طابلو دامورتيسمون ديال داك الماتيريال ترونسبور، لقينا لو طو ديغريسيف هو 33.33%. دونك غادي ننزل الطابلو ديالي نحط 33.33%. هو هاد الماتيريال ترونسبور تشرا حتى 2017، يعني في 2017 غادي نبدا لامورتيسمون ديالي. غادي نمشي لي زامورتيسمون ها هما 2017 230. غادي نهبط هاد لي زامورتيسمون ديالي هادو غادي نعاود نكوبيهم ونكوليهم هنايا. ها الماتيريال ترونسبور ها 230 153 وانا غادي تنكمل لا في ان ا غادي ندير
690 ناقص الكومول دامورتيسمون ديال هادي، يعني 690 ناقص نحل القوس 230 زائد 153 زائد 102 زائد 68 زائد 68 تعطيني 68. موبيلي دو بيرو، موبيلي دو بيرو نمشيو لي زانفورماسيون ديالنا. ها هي موبيلي دو بيرو 360 لينيير، durée d'amortissement 8 ans، date de réalisation تشرى في 2016. هاد الموبيلي دو بيرو غادي نجي هنايا وغادي ندير كيف العادة 360 100 على 8 هي لا دوغي دامورتيسمون تعطيني 12.5%. تشرى في 2016 دونك كنبدا لي لامورتيسمون في 2016 وغادي ندير لي دوطاسيون ان امورتيسمون غير لمده 6 وما غاديش نكمل، غنحبس غير حيت غيبدا لي الانفستيسمون في 2016 و 2021 غادي نبيع اصلا هذاك الموبيلي دو بيرو. دونك ما يمكنليش نكمل حتى ل 8 سنين حيتاش هو الى امورتي سور 8 ans. انا كيهمني هاد لا ليميت هادي وقتاش بدا الانفستيسمون وقتاش سالا، داكشي علاش غندير غير حد 6 ans وصافي وغادي نحبس. و لا فين ا تكون عندي 360 ناقص الكومول دامورتيسمون، يعني 360 ناقص 45 فوا 6 غتعطيني هي 90. بحال هكا غادي نكون جاوبت على لا كيسيون ديال هاد ليكزام 2015-2016 و غتكون عندي لا فين ا لا باقي مكملناش بلوتو. موبيلي دو بيرو باقي ماتيريال البيرو اللي لا فالور دوريجين ديالو هي 120. ها هي ماتيريال البيرو، سمحولي نسيتو. ها هي لا فالور دوريجين ديالو 120، دوغي دامورتيسمون 8 ans، ولكن هذا شريناه حتى 2019. عادي غادي نجي غندير باش نعمر الطابلو ديالي. ها لا فالور دوريجين ديالو، ها هي، ها الماتيريال البيرو 120. لو طو غادي ندير 100 على 8 هي 12.5. غنمشي حتى 2019، هنا كانت عندي 16 17 18 حتى 19. عاد نحط لامورتيسمون ديالو. علاش؟ حيتاش هاد الماتيريال البيرو تشرى حتى 2019. دونك حتى 2019 عاد ندير لامورتيسمون ديالو. غندير لامورتيسمون في 2019 و20 و21 اللي هي 120 ف 12.5 اللي هي 15 صافي. وغادي نلقى لا فين ا هي 120 ناقص 15 فوا 3 حيت عندي 3 سنين، العام الاول الثاني الثالث عطانا 75. وندير التوتال ديالي ديال هاد لي دوطاسيون ديال هاد لي دوطاسيون زامورتيسمون وديال لا فين ا، يعني نجمع التوتال ديال هاد fin 2016 2017 2018 2019 2020 2021 وحتى التوتال ديال لا فين ا اللي هي لا فالور ديت كونطابل 875 زائد 352 74 110 160 90. يعطينا هاد الكومول هذا 1866. و دونك نجي غندير لها لا فين ا ايغال 1866 وما غادي ندير لا كومونتير على حتى شي حاجه. هادي راه لا فالور نيت كونطابل. انا راه في داك الفيديو نعاود نشرحها باش اللي مفهمش عليا في الاول علاش كنت كنهضر. هادي اللي تلقاو هنا سي لا فالور نيت كونطابل وهي لا ديفيرونس ما بين لا فالور دوريجين كومول دامورتيسمون. ما كنديروا لا كومونتير عليها لا حتى شي حاجه. هذيك اللي قلت لكم كنديروا عليها كومونتير وداك التخربيق كتكون حتى الكيسيون الثانيه. هذه صافي حنا راه الى لقينا لا فين ا، الى لقينا هاد لا فين ا هاد الكومول هذا راه صافي، راه جاوبنا على البروميير كيسيون ديالي اللي هي تتكون عليها سوا 3 بوين سوا 2 بوين على حسب كل عام شنو تيديروا. حيت الشوا دانفستيسمون كيعطيوه 10 بوين بلوتو و شوا دو فينانسمون كيعطيوه 10 بوين. دونك هما وكانتهم اولا مره كيعطيو 11 الشوا دانفستيسمون، مره 10 مره 12. المهم على حسب اش قال لهم راسهم. وبحال هكا الكيسيون الاولى راه تكونوا جاوبتوا عليها. درتو الطابلو دامورتيسمون اللي قالوا لكم ولقيتو لا فين ا ديال فان داني اللي هي هذه
وصافي بحال هكا نكونوا جاوبنا على ليكزام ديال 2015 وخدينا 3 بوين ديالنا كامله ما يحيداش لينا الطبيب. نمشيو لاكزام واحد اخر ونخدموا فيه نفس لا كيسيون ونشوفوا حتى هو شنو فيه من اسيس، شنو فيه من انفورماسيون زايده. هذا اكزام واحد اخر حتى هو نخدموا فيه كيسيون ديالنا année universitaire 2016-2017 filière économie de gestion, examen rattrapage. C'est un examen de rattrapage. نقراو بعدا première question عاد نرجعو نقراو les informations بشويه هنا كيف العاده. Travail demandé, établir un tableau représentatif de toutes les dotations aux amortissements qui concernent la durée du projet. Tableau faisant apparaître aussi la VNA liée à la valeur nette comptable. نجيو نديرو ليهم هاد الطابلو هذا. قالك nota bene, seules les machines à calculer non programmables sont autorisées. Toutes les tableaux justificatifs justifiant votre réponse doivent figurer sur la feuille. كاين اللي كيسول على هاد لي طابلو واش كيكونوا في ليكزام كيكونوا مرسومين وحنا كنبقاو نعمروا بحال اناليز فينانسيير. لا، انت كتعمر كلشي كتخاصي انت لي طابلو كدير فيهم داكشي اللي بغيتي نهار ليكزام كيوصلوك غير الورقه ديال ليكزام بس، ما كيوصلوك زعما دوك لي زانيكس بحال اناليز فينانسيير. Tous les calculs doivent être en milliards de dirhams, tout en tenant compte de l'arrondi en milliards supérieurs. Traité en 1h30 le cas suivant. هنا عندي هاد le cas هذا نقراو. La société Alpha Metal, société anonyme, est une entreprise industrielle appartenant au secteur de la métallurgie. Après une certaine période d'activité florissante, la société semble connaître au début d'essoufflement avec quelques difficultés d'exploitation. L'entreprise envisage des investissements de modernisation et de productivité à partir de l'exercice 1+1. هذه الجملة راه بينات ليا ان لا برودكتيفيتي يعني الانتاجيه ديالي راه غادي تبدا ليا في ليكزارسيس 1+1، يعني غتبدا في لاني اللي دايرين لينا هما هي 1+1، ما غاديش تبدا في ان ولا ما نعرف اشنو، غتبدا في 1+1. يعني طابلو دامارتيسمون ديالي اللي تنجمع فيه طابلو لي زيموبيليزاسيون ديال مود لينيير و ديغريسيف، داك طابلو جلوبال غادي يبدا ليا من 1+1. راه هكا تنكون غادا تنقرا التمرين وهكا كنفكر كيفاش نجاوب على السؤال. يعني الطابلو اللي غنتراسي غيبدا ليا من 1+1. غيبقى ليا الحاجه الثانيه اللي نعرف هي شحال من اني تكون عندي هاد الانفستيسمون. نكمل القرايه راه سيغمون غيكونوا دايرينها لينا في شي بلاصه. L'investissement envisagé autoriserait une augmentation des capacités de production et de vente substantielle. Les dirigeants de ces sociétés vous communiquant les renseignements suivants afin d'étudier la rentabilité de l'investissement envisagé. Les prévisions d'investissement pour les années à venir sont les suivants. Il y a داكشي اللي شريت انا pendant هذيك l'investissement. terrain nu, construction، المهم هادشي كامل شريتو. انا دابا كنقلب على شحال هما لي زاني ديال هاد الانفستيسمون هادي. Ces équipements entrent en activité début ديال 1+1. راه هما عاوتاني كيعاودوا ليك هاد الجمله هادي راه بحال عاودوها هنايا اكدوها عليكم وصافي. قالوا لكم سي زيكيبمون، هاد لي زيكيبمون هادو يعني هادشي اللي شريت غيدخلوا ليا في لاكتيفيتي، يعني غادي نبدا بهم ديك لاكتيفيتي ديالي اللي كندير سواء انا تنصنع ما نعرف شنو هذه اون انتربريز اندستريال. المهم داكشي اللي كدير هاد لونتربريز غادي تبدا لاكتيفيتي ديالها، يعني غادي تبدا تستعمل هاد لي زيكيبمون غيدخلوا ليا في لاكتيفيتي نبدا نستعملهم حتى ل 1+1. يعني في 1+1 غنبدا ندير ليهم لامورتيسمون طونك انا كنستعملهم، يعني خاصني ندير لهم لامورتيسمون. يعني طابلو دامورتيسمون غيكون بادي ليا من 1+1. نكملوا.
Le besoin en fonds de roulement d'exploitation impliqué par ces investissements peut être raisonnable. هادشي غنحتاجوه حتى الدوزيام كيسيون عاد نحتاجو هاد لافورماسيون حتى من بعد نشرحها لكم زعما تنوصلوا ليطاب الثانيه. Le dirigeant de Alpha Meta Société Anonyme retient un horizon prévisionnel de 6 ans avec une valeur résiduelle de sortie serait égale à la valeur nette d'amortissement. هادشي باش نحسبوا لا فالور ريزيدويال. المهم تنوريكم هاد جوج صور باش نحسبوا لا فالور ريزيدويال. تنوريكم من بعد علاش غادي نحتاجوا نحسبوا لا فالور ريزيدويال. ملي تيهمني انا في هاد ثلاثه السطور هادي راه بينوا لي ان داك البريفيزيون دانفستيسمون ديالي غتكون بوندون 6 ans. ها هي قال بريفي ان اوريزون بروفيزيونيل دو 6 ans. شنو تتعني ليا هادي؟ انني الانفستيسمون ديالي غنديرها في 6 ans وعندي واحد لانفورماسيون اخرى اللي على باش غادي نقدر نبدا البروجي من n+1 وهي عاوتاني معاودينها هنا n+1. يعني غيبدا ليا البروجي من n+1 وغيدوز وغادي ندير هذيك الانفستيسمون ديك بريفيزيون دانفستيسمون ديالي لمده 6 سنين. يعني تكون عندي n+1 العام الاول n+2 الثاني n+3 n+4 n+5 n+6 6 ans. يعني طابلو دامورتيسمون اللي غندير غيكون فيه 6 سنين. ها هو ديجا داير لكم هنايا غنوريكم هادشي اللي تحطوه في دماغكم. ها هي غيبدا ليا من n+1 وفيه 6 سنين العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس. دابا نرجعوا دابا انا نوريكم كيفاش تقراو ليكزام وكيفاش تجبدوا منه لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطون بالنسبه ليكم في شاك كيسيون اللي غتكون عندكم. ان شاء الله غيكون غير الخير. نكملوا. باردون سمحوا لي رجعتكم 2015. نبداو. قلت لكم اول حاجه كنقلبوا على لي ديغريسيف. نقلبوا شكون هو لي ديغريسيف. هذا الماتيريال اوتياج و الماتيريال اوتياج اللي تشرا في n+1 وشرينا عاوتاني واحد الماتيريال اوتياج في n+6 في n+3 بلوتو وبجوجهم بالمود ديغريسيف. كاين اللي يشوف هنا ماتيريال اوتياج ماشي داير غير طابلو واحد ويقول صافي راه بجوجهم بحال لا. كنت انا يعني شنو تيقصدوا بهاد الماتيريال اوتياج شريتيه في n+1 وهذا شريتيه في n+3 راه ماشي بجوجهم بحال راه انايا مثلا شريت ماتيريال هاد الماتيريال اوتياج من شريته في n+1 يعني مثلا نقولوا في 2016 غادي نبدا ليه لامورتيسمون ديالو على حسب النهار اللي شريته فيه اولا على حسب النهار اللي هو بدا ليا لاكتيفيتي ديالو. ودوزت مثلا واحد 3 سنين وشريت واحد الماتيريال اوتياج واحد اخر شريته في n+3. هو هادشي اللي بغاو يقولوا لكم هنايا شريته في n+3 يعني بدا لي هذا لامورتيسمون في n+3 عاد لقيت اللي يبدا لي لاكتيفيتي غادي نبدا لي لامورتيسمون. واش فهمتوا؟ دونك راه ماشي غادي نقولوا لا نكتفيو نديرو غير طابلو واحد راه لي دو سون ديفيرون. راه واحد شريته في n+1 شريته ب 900 ودازت ليا واحد 3 سنين وشريت واحد اخر واحد الماتيريال اوتياج ب 450 واللي لا دوري دامورتيسمون ديالو اللي هي 6 ans وبجوجهم ديغريسيف. يعني انا خاصني هنايا نفهم اننا ندير دو طابلو ديال لامورتيسمون ديغريسيف. واحد ديال الماتيريال اوتياج اللي فيه 5 ans هو اللي نبداو به هو الاول لا فالور دوريجين 900 ولاني n+1 نمشيو نديروه. شنو نصايبوا هاد الطابلو هذا طابلو دامورتيسمون ديغريسيف دو ماتيريال اوتياج اللي تشرا في n+1. غادي نجي راه بحال هكا كنجاوبوا على ليكزام. راه ماشي انا عارفه زعما ما كنخربقش عليكم. راه ماشي زعما شي وحده اللي مشيت كنقلب غير هكا في يوتيوب على علاش كيفاش كنجاوبوا في ليكزام وجيت كنبقى نخربق عليكم هنايا. لا انا راه هاد الميثود هي اللي خدمت بها العام اللي فات ليكزام وكانت عندي مدام اوبال وجايو 18 تحطات لي في الغوليفي نوت 18 وكان اكزام دونك كان اكزام اللي ديال 3 سوايع
وشدات لينا هذاك ليكزامبل كان يمكن فشي 2014 حيت شحال هادي كتمشيو يحطوا كيحطوا دي زيكزامبل 3 سوايع ديال الفينانس دونتربريز حتى من 2015 يمكن الفوق عاد كيديروا غير ساعه ونص. شدات لينا اكزامبل ديال 3 سوايع وحطاتو لينا في ساعه ونص. وبهاد الميثود هادي وبهاد الطريقه هادي هي اللي حطيت نهار ليكزام ديال نهار الامتحان. وراه ماشي اي مثلا راه ماشي ساهل انك تجيب 18 وعند مدام اوبال. دونك راه الا وراه شافت هذيك الورقه احترمت كل شيء، درت كاع داكشي اللي مطلوب مني وجاوبت بهاد الميثود هادي. راه يعني ماشي غير تنخربق، راه عارفه اش كنقول. كون ما كنتش ضابطه شي حاجه ما غاديش نجي نقولها لكم وما غاديش نجي نشرحها. دونك تبعوا وثيقوا في داكشي اللي كنعطيكم وراه ان شاء الله غادي يكون خير. ماشي زعما تبقاو تقولوا لا راه حقا هاد البروف هذا راه دار معنا هادشي حتى الشابيتر ثاني ولا ما عرفتش شي بعض المرات ما عرفتش كيبقى يقول لكم راسكم. لا راه فينانس دونتربريز راه كل بروف وكاينه طريقه وحده كيحترموها كاع لي بروف. راه ماشي كل واحد وكيدير طريقته، بحال مثلا جيستيون دو ريسورس هيومان اولا شي موديول اخر. هنا فينانس دونتربريز راه مدام اوبال كتحط ليكزامبل كيكون ليكزامبل كومان على كل شيء وكيكون كوريجي واحد، ماشي زعما كيكون لي ميثود مختلفين. دونك غير ثقوا في هادشي اللي كنعطيكم. نكملوا. قلنا نديرو طابلو دامورتيسمون ديغريسيف وبحال هكا بقاو تنظموا ورقتكم تكتبوا ليهم راه طابلو ديغريسيف ديال شمن ماتيريال تجي تراسي ليه الطابلو. ما فهمتي يحس بك راه ضابط داكشي اللي كدير. واخا كاع تقدر تغلط هنايا في لي كالكول الله يحسن العوان. راه واحد كيغلط في الكالكولاتريس وداكشي غير تيشوف تنظم الورقه وعارف كيفاش تجاوب غير لي كالكول راه تياخذها بعين الاعتبار. فعوض ما يحط لك زيرو تيحط لك على الاقل نقطه ولا نقطه ونص. نكملوا. هنايا عندنا لي زاني. قلنا لا فالور دوريجين ديالو هي 900 و il est amorti sur 5 ans. عندنا لا durée d'amortissement 5 ans. دونك كندير طو لينيير طو ديغريسيف لا فين ان ديبي دو بيريود لامورتيسمون فين ا فان دو بيريود ونلقى الطابلو دامورتيسمون ديالي. شرحت لكم باش ما نبقاش نكثر عليكم نطول عليكم. راه باين كيفاش نديرو طابلو دامورتيسمون. نرجعو قلنا عندنا جوج ديال لي زيموبيليزاسيون لي بديغريسيف. هذاك الماتيريال اوتياج ديال ان بلس 1 وهذا ديال ان بلس 3. نديرو حتى ديال ان بلس 3. ها هو ان بلس 3 طابلو دامورتيسمون ديغريسيف. تكتب ليه راه شمن باش يعرف هو هذاك الطابلو ديالاش. بما انني عندي دابا جوج راه نكتب ليه هذا ديال ان بلس 1 هذا ماتيريال اوتياج ديال ان بلس 3 طراسي الطابلو ديالي. هنايا عندي ماتيريال اوتياج نمشيو نشوفو لي زانفورماسيون ديالو شحال لا فالور دوريجين. عندي الماتيريال ماتيريال اوتياج عندي 6 ans durée d'amortissement. لا فالور دوريجين 450 وشريتو في ان بلس 3. نربط نتراسي طابلو ديالي. ندير فيه السنين العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس غادي الرابع الخامس السادس. المهم نكمل 6 ans ديالي حيت لا دوري دامورتيسمون ديال هاد ان بلس 3 6 ans. طو لينيير كيما قلت لكم 100 على لا دوري دامورتيسمون اللي هي هنايا عندي لا دوري دامورتيسمون عندي 6 ans. 100 على 6 100 على 5 100 على 4 100 على 3 100 على 2 100 على 1. طو ديغريسيف هو لو طو لينيير في الكوفيسون هو 2 حيتاش عندي 6 ans. وتكون كونستانت على كل شيء. فين حتى فالور دوريجين لامورتيسمون راه كيما شرحت لكم كناخذوا هاد لا فين ا ديبي دو بيريود
fois le taux le plus élevé هنا 33.33%. Veine à fin de période هي la veine à début de période moins l'amortissement هي 300. وحنا غاديين مثلا ناخدو المثال عاوتاني ديال N+7 باش نلقاو هاد لا فين ا ديبي د بيريود راه هي لا فين ا فان د بيريود 89 كنهبطوها لتحت. لامورتيسمون 89 في لو لو بلوز إلفي هي 50% تعطيك 44. عاوتاني هادي نهبطوها هنايا لا فين نضربوها في لو لو بلوز إلفي عندنا هنا 100% تعطينا 44. المهم 44 ناقص 44 راه هي 0. وهكا غادي نكونوا جاوبنا على الطابلو دامورتيسمون ديغريسيف ديال لي دو ديال M+2 اللي هو هذا و M+3 اللي هو هذا. واللي باقي ما شافش كيفاش كنديروا طابلو دامورتيسمون ديغريسيف يرجع لي فيديو اللي قبل وراه شرحاه بطريقه مبسطه بزاف كاع اللي زعما كلشي يقدر يفهم. داكشي علاش هنا ما تنديرش لي غولاسيون وما تنعاودش نشرح بزاف. نكملوا نديرو دابا طابلو دامورتيسمون ديالنا اللي فيه كلشي اللي جامع لي زيموبيليزاسيون لي بلينيير و لي زيموبيليزاسيون ديغريسيف باش نلقاو لا فين ا اللي هي لا فالور نيت كونطابل ديال فان 2000 فان ديال M+6. نمشيو كونستركسيون راه في لي زانفورماسيون هي 1700. نشوفوا لا دوغي دامورتيسمون ديالها هي شحال. Construction 1700, la durée d'amortissement 25 ans. وشريناها في M+1. نهبطو نديرو داكشي اللي قلت لكم من قبل. غادي نحطو هاد الكونستركسيون 1700 لا فالور دوريجين ديالها. لو طو هو 100 على 20 عام اللي عندنا لا دوغي دامورتيسمون حتى عندي 20. تعطيني 4%. شريتها في M+1 دونك نبدا لها لامورتيسمون في M+1. هي إلي امورتي سور 20 ans ولكن انايا كيبدا ليا الانفستيسمون في M+1 و كتسالي هاد البريفيزيون في M+6 دونك كندير غير لي زامورتيسمون من M+1 M+6 ونحسب لا فين ا اللي هي لا فالور دوريجين 1700 ناقص هاد الكومول هادي يعني ناقص 160 في 6 غتعطي 1292. نمشيو الانستالاسيون تكنيك. انستالاسيون تكنيك هاهي عندي الانستالاسيون تكنيك 1160. شريتها حتى هي في M+1 ولا دوغي دامورتيسمون 10 ans. نرجع ندير 1160 بما ان لو طو دامورتيسمون دي لا دوغي دامورتيسمون 10 ans غادي ندير 100 على 10 غتعطيني 10%. وبما انني شريتها في M+1 غادي ندير نبدا لامورتيسمون ديالها من M+1 1160 فوا 10% هي 116. وبما ان الي امورتي سور 10 ans راه غندير انا غير 6 ans غنحترم غير هاد الطابلو هذا ونحبس. فين هي 1160 ناقص الكومول ناقص 116 في 6 هي 464. نمشيو دابا الماتيريال اوتياج ديال M+1 هذا الا عقلتو كنا درناه بالديغريسيف كان عندي يعني غنرجع ليه للطابلو ديغريسيف. ها الطابلو ديغريسيف لو طو ديغريسيف هو 40%. غنجي غنحط 40% ديالي ما عندي حتى شي مشكل ها 40%. غنشوف وقتاش شريت هاد الماتيريال اوتياج M+1 شريتو في M+1. غادي نرجع خاصني دونك غنفهم انني غنبدا لامورتيسمون من M+1. خاصني لامورتيسمون ديال السنين من M+1 حتى M+6. ها هي لي زامورتيسمون ديالي من M+1 حتى M+5. هنايا هاد الماتيريال اوتياج M+1 لا دوغي دامورتيسمون ديالو هي 5 سنين
صافي مورا 5 سنين ما يبقاش عندي هذاك لوتيال، صافي غيموت، ما نبقاش نخدم، ما نبقاش مازال قاده انني نخدم به، صافي يولي ديك الساعه لا فالور دوريجين ديالو il est totalement amorti، عطينا زيرو. صافي راه السيد ما هذيك الماتيريال، هذاك الماتيريال اوتياج ما بقاش عندنا الحق اننا نخدمو به، صافي مات خسر. دونك انا هاد لامورتيسمون هادو ديالي ندير لهم كوبي كولي في الطابلو ديالي. ها هما غادي نرجع هنايا 360 216 130 97 97 هما نيت اللي لقيت في الطابلو، هما نيت اللي دابا درتهم لكم اونغرا. هنا ان بلس ان ما غادي ندير والو، حيت صافي هو لا دوغي دامورتيسمون ديالو غير 5 سنين، ومن بعد صافي ما صافي في ان بلس 6 ما غيبقاش اصلا صالح ليا باش نخدم به، صافي يولي توتالمون امورتي. داكشي علاش ندير من ان بلس 1 حتى ان بلس 5. هادشي اللي هما اللي دايرين ليا في لي زانفورماسيون، قالوا لي هاد الماتيريال اوتياج راه لا دوغي دامورتيسمون ديالو غير 5 سنين ماشي يكملش ليا 6 سنين، دونك انا ندير ليه لامورتيسمون غير ديال 5 سنين وصافي. العام السادس اصلا ما يمكنليش نخدم به، صافي غيكون ديك الساعه توتالمون امورتي. ها هما قالك ماتيريال اوتياج لا دوغي دامورتيسمون هي 5 ans، دونك عندي الحق انني نخدم به غير 5 سنين وصافي. وغتبقى ديك كل عام في ديك 5 سنين غتبقى لا فالور ديالو غدا وكتهبط، وما يبقاش صالح نخدم به مورا ديك 5 سنين. نمشيو دابا الماتيريال دو بيرو اي ادي. ها هما موبيلي ماتيريال دو بيرو عندي 704 حتى هو شريتو في ان بلس 1 ولا لا دوغي دامورتيسمون 8 سنين. عادي غادي ندير نفس الخدمه، ما عندي حتى شي مشكل. غادي نرجع، ها هي 704 لو طو هو 100 على 8. ندير هو شريتو في ان بلس 1، نبدا لي لامورتيسمون من ان بلس 1 ولاكتيفيتي اصلا في ان بلس 1، دونك نبدا لي لامورتيسمون من ان بلس 1 ونحط لي زانويتي ديالي. هو لا دوغي دامورتيسمون 8 طون، دونك انا محتاجه غير من ان بلس 1 لان بلس 6. لا في ان هي 704 ناقص الكومول ناقص 88 فوا 6 هي 176. نمشي للماتيريال ترونسبور. ماتيريال ترونسبور نرجع للطابلو ديالي نشوف شحال شريتو ونهار شريتو. ماتيريال ترونسبور شريتو ب 1120، دونك في الطابلو نحط لا فالور دوريجين هي 1120. هنا قالك شريتو في العام الثاني، شريتو في ان بلس 2 ولا دوغي دامورتيسمون 5 ans. شريتو في ان بلس 2 دونك خاص نعرف راسي انني همدالي لامورتيسمون من ان بلس 2. ها هي ماتيريال ترونسبور همدالي لامورتيسمون ان بلس 2. غندير 1120 في 20% تعطيني 224 ونبقى غادا تنسالي تنكمل ان بلس 6 وهو الي امورتي sur 5 ans. صافي من بعد بما انه الى امورتي sur 5 ans راه بلا ما نحسب بلا ما ندير 1120 ناقص الكومول دامورتيسمون راه نعرف تعطيني زيرو. حتى الا حسبتها ماشي مشكل، غير باش ما نضيعش الوقت، حيت صافي مورا 5 سنين غيولي توتالمون امورتي. نمشيو ماتيريال اوتياج ان بلس 3. الى عقلتو راه كان مود دامورتيسمون ديالو ديغريسيف ودرنا ليه الطابلو ديغريسيف. ها هو ان بلس 3 ان بلس 3 درنا ليه طابلو دامورتيسمون ديغريسيف. شرا هو في العام الثالث ان بلس 3 والمود ديالو ديغريسيف ولا دوغي دامورتيسمون كانت عندنا هي 6 ans. غنمشيو لو طو كنحتاجو من الطابلو طو ديغريسيف، كنحتاجو من الطابلو الطو ديغريسيف و لامورتيسمون ديالي. تندير لا كوبي كولي ترانسفيري هاد لي زانفورماسيون للطابلو ديالي. الطو ديغريسيف هو 33.33%. وهذا الماتيريال اوتياج تشرى حتى الان بلس 3 عطيناها لينا في الطابلو ديال لي زانفورماسيون رجعتو ليه. دونك في ان بلس 1 ما عنديش لي لامورتيسمون، ان بلس 2 ما عنديش لي لامورتيسمون. علاش؟ حيت هو اصلا ما كانش عندي اصلا، ما كنتش خدامه به وما كانش عندي، شريتو حتى ان بلس 3 هذا نبدا فيه الخدمه. ها هي ان بلس 3
دونك حتى الام بلس 3 عاد نبدا ندير لي زامورتيسمون ديالي، نحسب لي زعما لي زامورتيسمون هادو نيت 150 167 44 راه جبناهم من طابلو ديغريسيف لي درنا، ها هما 150 167 44 صافي. غادي نجي غادي ندير 450 ناقص كومون دامورتيسمون، يعني ناقص نحل القوس 150 زائد 100 زائد 67 زائد 44 غتعطيني 89. الموبيلي بيرو عاوتاني هذا بلينيير، غنمشي لي زانفورماسيون كيف العاده. غادي ندير ماتيريال دو بيرو بلوتو 200 الى امورتي سور 8 ans وشريناه في 1+4. نركزوا على وقتاش تشرى، راه حيت الشرا هي مهمه باش ما نغلطوش. تشرى في 1+4 دونك غادي نبدا لي لامورتيسمون في 1+4. ها هي هاد 25 راه هي 200 في لو طو 25 بقى غادي تنكمل. هو قال لك الى امورتي سور 8 ans دونك كنكمل هاد 3 سنين وراه مازال يبقى ما توقيتش انا في الكماله. ندير 200 ناقص الكومول دامورتيسمون ناقص 25 فوا 3 هي 125 ونجي نحسب الطوطال ديالي ديال لي زامورتيسمون ديال لا في ان ا ديال 1+1 1+2 1+3 1+4 1+5 1+6 وديال لا في ان ا 1292 زائد 464 زائد 172 زائد 89 زائد 125 تعطيني 2146. ونجي تحت من الطابلو نقول لها ها لا في ان ا ها لا فالور نيت كونطابل هي 2146. وبحال هكا عاوتاني غادي نكون في هاد ليكزام ديال 2016 2017 جاوبت على الكيسيون الاولى، وهنايا في هاد ليكزام جو بونس كانت عليها 3 بوين. كما قلت لكم هنايا ما دايرينش الباريم، ولكن عندي واحد ليكزام فيه هاد لا كيسيون 3 بوين. يمكن نيت هاد ليكزام الاولاني اللي درنا واقيلا 3 بوين. هاي هاد ليكزام نيت الاولاني اللي خدمنا ديال 2016 واقيلا 2015 2016 كانوا عاطينا ليها 3 بوين، كانوا عاطينا 3 بوين وهذه 4 بوين. و هذه بالنسبه للو شوا دو فينانسمون. نمشيو لو شوا دانفيستيسمون نشوفو شحال عاطيني بوين. ها هو premier travail demandé dans un seul tableau récapitulatif عاطينا 3 بوين. وفي طابلو في السؤال الثاني باش نديتيرمينيو لي فلو financière نديتيرمينيو لا فالور اكطويل نيت و لانديس دو بروفيتابيليتي و دي ار سي اي هما لي انديكاتور دو رونطابيليتي كما قلت لكم فيديو دانترودكسيون. عليها 8 بوين. يعني دابا الا خدمتي هاد الكيسيون هادي راه عندك 11 بوين وهانت مفاليدي الموديول ديالك. نكملو شنو بغيت مازال نقول لكم. دابا حنا سالينا هادشي هذا وهكا غادي نكونوا جاوبنا على لي دو زيكزام. جاوبنا على البروميير كيسيون في هاد لي دو زيكزام ولقينا داكشي اللي طالبين منا طابلو دامورتيسمون لا في ان ا اللي هي هنايا لا فالور نيت كونطابل وصافي. وما كنديرو هنا كما قلت لكم كما شرحت لكم في الاول ديال الفيديو ما كنديروا لا كومونتير لا حتى شي حاجه. وهذه لا فالور نيت كونطابل هذاك الكومونتير كنديروه حتى السؤال الثاني ملي كنحسبوا لا فالور اكطويل نيت. صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم بالنسبه لهذا الفيديو هذا وهادشي اللي بغيتكم تفهموا. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا ليطاب الاولى ديال لو شوا دانفيستيسمون اللي هي كنديروا فيها تنحسبوا فيها لي دوطاسيون لينيير و دوطاسيون ديغريسيف وكنلقاو فيها لا في ان ا. ان شاء الله في الفيديوهات الاخرين غادي نهضروا على يكونوا مختصين غير على ليطاب الثانيه كيفاش نديروا طابلو ديال لي فلو نيت اكطويل. وغادي نشوفوا ونشرح لكم بعدا كيفاش كنصايبوا. ومن بعد غادي ندير لكم دي زيتود دو كا في هذاك الطابلو دي زيتود دو كا من ليكزامان.
و après نعرفوا les indicateurs de rentabilité اللي كما قلت لكم هما لا فالور اكطويل نت لي بي دي سي كيفاش كنحسبوهم حيت هادشي اللي كيتطلب لنا في ليطاب الثانيه وصافي. هذا ما كان ان شاء الله يعجبكم هادشي اللي كندير. Laissez-moi vos commentaires, partagez mes vidéos et abonnez et subscribe et au revoir. À la prochaine.